السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كما شفنا في الفيديو اللي سبق بينا أن جذر 2 لا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية على نفس السياق. غادي نبينوا أن غاسين 3 لا ينتمي، أو جذر 3 لا ينتمي إلى مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية. وغادي نشوفوا علاش، وغادي نعطيو حالة عامة على هذا النوع من التمارين. دونك كما العاده، الا كنتي اول مره تشوف هذا الفيديو هذا ما تبخلش علينا بواحد السبسكرايب وفعل الجرس، ولا كنتي ديجا مشترك معنا عمل لنا واحد لايك وكومونتير، ولما لا بارطاج باش نزيدو بالقناه القدام. دونك نبداو على بركه الله. قبل ما نبداو نجاوبوا على التمرين غادي نعطيو واحد الفكره عامه او لا حاله المرجعيه اللي غادي نبقاو نخدموا بها. يعني مثلا يقدر يعطيك جذر 11 جذر 19 جذر 23 اكسيتيرا، وانت خصك تعرف كيفاش تجاوب عليه. اذا هنا الحاله اللي تقول لنا اذا طلب منك انك تبين لا راسين دو بي نابارتيان با كيو بشرط يكون عندك هذا بي هذا عدد أولي، عدد ولا نومبر بروميي، بحالاش 2 3 5 7 11 13 19 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك يكون عدد أولي. هو طلب منك تبين هذه. علاش خصك تعتمد؟ غتعتمد على الديفينيسيون بيان سور ديال لي زيليمون ديال كيو. مزيان، على العناصر تعتمد على التعريف ولا الشكل العام ديال العناصر ديال المجموعه كيو. مزيان، ولكن في الوسط ديال الديمونستراسيون ديالك غتعتمد على واحد الخاصيه هي كالتالي: n au carré est divisible par implique que n est divisible par 1. مزيان. دونك هنا إلا كان عندك n au carré divisible par p، alors راه n est aussi divisible par p. دونك هذه اللي غنخدموها مزيان. دونك حنا الحاله ملي تيكون ديال 2 ملي تيكون ديال 2 راه تنقولوا n اس 2 يقبل القسمه على 2 بمعنى n، تنكتبوا حنا n au carré بير ولا n اس 2 عدد زوجي. اذا n راه عدد زوجي. انا عطيتكم العام بشكل عام. مزيان. الديمونستراسيون ديالها راه ممكن تلقاو الديمونستراسيون ديالها في الانترنت، وممكن كاع تقراوها في لا دوزيام اني بكالوريا. يقدر تعطيكم تمرين بحال هذا ويقول لك مونطري سي ان كاري ديفيزيبل بار بي، الوغ ان اي ديفيزيبل بار بي. مزيان، افيك بيان سور يكون بي تاع النومبر بروميي. مزيان، راه لينا دابا نشوفوا كيفاش نجاوبوا على هذا التمرين هذا. اذا كيفاش كما تنديروا، غادي اول حاجه نديروا supposons que اش غادي نقولوا la racine 3. donc supposons que la racine 3 appartient à Q. donc هذه اش غادي يعطيني؟ انا نخدمها بلي زامبليكاسيون باش نسربي. donc implique que il existe واحد A appartient à N. il existe واحد B appartient à N étoiles, sachant que la racine 3 est égale à A sur B avec A ou le PGCD de AB est égal à A. ضروري الشيء هذه اللي تنكتبوا دابا هذه راه هي مربط الفرس، خصها دائما تكتبها. مزيان، نكملوا دابا الخدمه ديالنا. غنجيو دابا هنا نكتبوا اون اش la racine 3 est égale à 1 sur B. اش تعطيني هنا؟ غتعطيني 3 est égale à A au carré sur B au carré. مزيان. إذا تعطيني هنا غتعطيني أنا B ولا A au carré تساوي ليا 3 B au carré. هنا تلاقيت تلاقيت أنا أن A au carré. ممكن ندير هنا المهم l'équivalence، ولكن الأحسن نخدمها بالابليكاسيون. donc alors A au carré مالها est divisible par H par 3. alors اش غادي تعطيني؟ alors A انا استعملت الخاصيه اللي درنا قبيله. alors A est divisible يعني قابل للقسمه par 3. هنا
alors il existe واحد cas تنتمي ليه n sachant que A est égal à 3 cas. مزيان حنا دابا دوزنا هاد المرحله هادي. دابا كيما العاده كيما درنا في ديال باغ 2 نجيو دابا نديرو باغ 3. دونك هنا فين غادي نعوضو في هادي، غادي نعوضو في هادي، ناخدو A ونعوضوها في هادي. دونك اش تعطيني هنا؟ الوغ دونك شنو يكون عندي 3k au carré est égal à 3b au carré implique 9k au carré est égal à 3b au carré implique que b au carré est égal à 3k au carré implique que b est divisible au carré est divisible يعني قابل للقسمة divisible par h par 3 par 3 implique que b est divisible par 3. شتي احنا استعملناها، اذا شحال من مره استعملناها جوج مرات. فين استعملناها من هذا السطر لهذا السطر، من هنا لهنا، واستعملناها عاوتاني من هنا لهنا. مزيان. دونك اش يعطيك هنا؟ نكملو. دونك alors il existe un cas prime appartient à n tel que b est égal à 3k prime. Alors donc on peut simplifier la fraction. On peut simplifier la fraction a sur b par 3. Donc a b مالها يعني PGC ديالهم تيخالف ليا 1. Donc est égal à 3 ou la supérieure est égal à 3. مزيان. Donc alors d'après la démonstration par récurrence, donc on نديرو absurde. Non, car le PGCD de AB est égal à quoi? Est égal à 1. Et voilà. Donc alors par la démonstration, donc le d'où d'après la démonstration par la récurrence, d'où d'après la démonstration par l'absurde, la racine 3 n'appartient pas à qui. Et voilà, احنا ساليناها. هاد المراحل هذه اللي هي اللي تنتبعوها فين ما يقول لك montrer que la racine de p n'appartient pas à q avec p un nombre premier. مزيان. كان هذا كل شيء في هذا الفيديو هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بواحد لايك كومونتير وبارطاج بزاف باش يوصل لاكبر العدد من التلاميذ. ولا كنتي اول مره تشوف هاد لاشين ما تبخلش علينا بواحد لابوني وفعل الجرس. دونك كان هذا كل شيء في هذا الفيديو. نشوفكم في فيديو اخر بحول الله.